قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها. سبحان الله. وبئس مثوى المتكبرين.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم سلام عليكم طبتم فادخلوها سبحان الله ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. قل أعوذ برب الناس الناس ملك الناس الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا آمين.